هيك وحتى تعال رز رز كلياتها. والله اليوم ان شاء الله. ان شاء الله بس. هذا قبل السقيلبية تتغدى اليوم هنيك. خايفين على السقيلبية. خلونا نروح نساعدهم. شو نساعد يوم يا زلمه؟ ليك القنابل ما عاد يلاحقوا يشيلوا قنابل يا زلمه. يلا يلا. يلا سيدي، يلا سيدي. يلا والله. الله حيوه. يا ايهاب. الله حي الشباب. كيف يصورين؟ تعال صور. كلها قلنا بسوريا شيء. هلا عمار. تعال تعال خلينا ناخذ. بالافراح ان شاء الله. مش نساعدهم، مش نساعدهم حرام. ايه هو ايه. يلا روحوا روحوا على ايه.